ما يجوزون من هاي سوالفهم، لان فقير يوميا ذابين الزبالة قبال بابي. بسيطة، انا اعلمكم، ماكو غير هذاك. قوم قوم. مين؟ شلون رامي النفايات قبال المنزل مالتي؟ مو انا. ولك لعد منو؟ ولك غير ادري بيها سوالفك. والله مو انا. ولك ادري بك انت مثل الحية تقرص وتضم راسك. مو انا والله، بس نص صوتك عندنا خطار. واذا عندك خطار، خطارك يقبل هيجي؟ اي يقبل. هو قاعد يقبل خطارك مو؟ اي يقبل. تروح سهل يا خلينا نشوف شلون يقبل. امشي امشي. ها محمد، ايش بيك؟ هذا جيراننا يقول ذابين الزبالة قبال البيت ويقول لي صيح لي خطارك. يا ابوي امشي. شيل. هو هذا. السلام عليكم ابوي. السلام عليكم اخوي. والله ادري بيك انت مذب بالزباله والله. سامعني على الناس وانت امين وياهم، ادري بيك مذب بالزباله. اكيد هذاك هو اللي ذاب بالزباله، ماكو غيره. سوالفك هاي ادري بيك انت تسويها، ماكو غيرك. وانت تبلع العالم من وراك انت، تدري لو لا؟ شنو هو؟ ولا كلك انت نص ردان. شنو هو؟ شو تشمل الزبالة؟ يا زبالة خليتك. احسن شيء خليني اوقف على حيلي واتحرك وياك. لا خليتك. ايش بيك ولك؟ ولك انت ما تجوز من هاي سوالفك. يا زبالة. ها؟ يا زبالة. ولك انت شنو شايفه؟ ولك شنو هاي اصابعك عشان مزنود السن؟ ها؟ عوف عليك؟ انا ذبيت الزبالة. يلا روح له روح له. ايه اروح له، ليش ما اروح له؟ شنو خايف انا؟ زلمتي يلا روح له. اروح له هيك، اروح له انا خوش زلمة. انا ادري بك انت ذاب الزبالة والمسامح كريم وانا مسامحك. لا حبيبي انا مو كريم. انا كنت متاكد هو ما ذاب الزبالة هنا. واحد يروح يجيبه ويسكت هو احسن. يلا. علي علي بطلتني هيا مر يا جراندايزر. قناة سالفة وضحكة، قناة حيدر عمران من البصرة، نشر عليها مقاطع كوميدية تحشيش. خلينا نحاول نساعده ونوصل لأكبر عدد من المشتركين. رابط القناة مالته راح تلقوها بالوصف.